لكم شرح كيفية إنشاء جروب على الفيسبوك. تعالوا بينا نفتح الفيسبوك. الصفحة 3/3 فيسبوك 5 عنوان الفيسبوك. فيسبوك القائمة علامة التبويبة 1/6. عندنا القائمة، الإشعارات واتش علامة التبويبة المجموعات علامة التبويبة 4/6. المجموعات، الأصدقاء على آخر الأخبار علامة التبويبة 6. القائمة أنا هوريكم القائمة. كل الاختصارات أبرز أنا طبعا عندي المجموعات ظاهرة برا، هي ممكن تظهر لكم بعد كده. طبعا المجموعات الزر 4/10. المجموعات على آخر الأخبار المجموعات انتقال إلى مجموعتك آخر الأخبار القائمة آخر الأخبار المجموعات الإشعارات القائمة بحث عن الإعدادات المجموعات استكشاف مجموعتك المجموعات مجموعتك زر فيسبوك مجموعتك إنشاء زر الإعدادات الدعوات زر إنشاء والإعدادات إنشاء زر وإنشاء على اليمين. إغلاق اختيار الخصوصيات قم بتحديد الاسم هنعمل الاسم. قم بتسمية الاسم قم بتحديد اسم لمجموعتك وتعديل الاسم قم إنشاء مجموعة إغلاق الاسم قم بتحديد وتعديل المربع اختيار الخصوصي إنشاء مجموعة إغلاق الاسم اختيار الخصوص عامة يمكن لأي شخص يمكن النشر في خاصة عامة خاصة يمكن للأعضاء فقط رؤية الأعضاء الموجودين بالمجموعة وما يقومون بنشره غير محدد. إغلاق زر يمكن للأعضاء وزوار النشر في المجموعة خاصة يمكن للأعضاء وزوار النشر فيسبوك عامة زر الخصوصية قم بتسمية الاسم. أنا طبعا عملتها. قم بتحديد الاسم. عامة جاب لي لوحة الاسم، هنكتب فيها جار إظهار لوح شين راء واو حاء ألف تاء مسافة لام تاء قاف نون ياء تاء مربوطة شروحات للتقنية مربع التعديل الرجوع كده كتبنا الاسم. شروحات للتقنية واخترنا عامة زر عامة إنشاء مجموعة فيسبوك أحمد سمير تم إنشاء مجموعتك يمكنك تقريب المسافات بين الأشخاص ذوي الاهتمامات المشتركة من خلال دعوة الأصدقاء إلى مجموعتك. أحمد سمير دعوة زر دعوة زر يوسف الصوري يوسف فوزي محمد دعوة تراجع تم إرسال القرم وطيب تم دعوتي أحمد دعوة أبوها المعاطى إبراهيم دعوة عودة زر التالي زر إضافة صورة غلاف إضافة صورة الغلاف تحميل صورة الغلاف زر هنا بقى تحميل. هل تريد سماء؟ ليس لديك أي صورة. هل تريد تحميل صورة بدقة؟
إدارة الإعدادات لتمكين عمليات تحميل الصور عالية الدقة. Setting. Chrome. فتح الروابط خارج تحميل الصور بدقة عالية. سيتم تحميل مقاطع الفيديو بدقة. تقليل حركة الصور سلام. التحميل الأصوات داخل التطبيق. تبدأ مقاطع الفيديو الموجود. احنا هنعمل Name. عودة. المعرض. كاميرا. زر. هنا المعرض والكاميرا. بعد كده السماح بالوصول. السماح. هل تريد سماح فيسبوك. هل تريد بالتأكيد تخطي خطوة تأكيد إلغاء فيسبوك. تحميل صورة الغلاف. صورة هل تريد بالتأكيد الرجل فيسبوك. طبعا صور انا مش معرف التالي. زر. مش هحمل. الرئيسي التالي. صف مجموعتك. صف مجموعة. إضافة وصفة. صف مجموعتك. صف مجموعتك. مربع. إضافة. وصف للمجموعة هعملها ها ذال ها هذه ألف لام حاء ميم المجم و المجموعات. مسافة. المجموع. تاء خاء تاء ضغط صاد تختص. وعاوز اقول لكم يعني لما تدوسوا على تحميل الصورة وكده هتعملوا طبعا تحميل الصورة وهتلاقوا عندكم تم او التاني. مسافة. ألف. إضافة وصفة. هذه المجموعة تختص. مربع. تعديل. جاري التعديل. نكمل. باء ميم بم بمج لام ألف لام بمجال ألف. تم حذف. مسافة. تم مسافة. ألف لام تاء قاف نون ياء تاء. التقنية. إضافة وصفة. صف مجموع. هذه المجموعة تختص بمجال التقنية. هذه المجموعة. انا طبعا هعملها في المجموعة التانية. التالي. التالي إنشاء لوحة إنشاء منشور. حدد أسلوب التعامل في مجموعتك ورحب بالأعضاء الجدد باستخدام منشور. أحمد سمير. أعضاء شروحات للتقنية. أكتب شيئا. إنشاء منشور. حدد أسلوب التعامل في أحمد. فيسبوك. الرجوع. فيديو بث مباشر. فيسبوك. عاوزين ننشئ منشور اما انا طبعا مش هنشئ هعمل التالي. فيسبوك. تم. زر. فيسبوك. دلوقتي تعديل. شروحات للتقنية. مجموعة عامة نقطة متوسطة عضو واحد. زر. انا طبعا عملت دعوات ونصبها طبعا لما يقبلوها. زر. الموضوعات. زر. صور. المناسبات. الموضوعات. زر. الموضوعات. صور. زر. صور. المناسبات. زر. المناسبات. أنت. زر. إنشاء منشور عام. زر. إنشاء منشور. صورة. زر. متابعة. إعداد مجموعتك. يمكنك تخصيص مجموعتك وجذب أعضاء جدد ببضع خطوات. دعوة الأعضاء. إضافة صورة غلاف. إضافة وصف. إنشاء منشور. جاب لنا مجموعتك. يمكنك الاطلاع على ما فات. الطرق اللي نقدر نعمل بيها جلب أعضاء سواء كانت دعوة أو إنشاء منشور أو إضافة صورة غلاف أو إضافة وصف. محمد الشناوي. عش. نشاط جديد. مجموعتك. يمكنك الاطلاع على أحمد شروحات للتقنية. زر.
تم إنشاء المجموعة شروحات للتقنية بواسطة أحمد سمير 6 نقطة إعداد تمت المشاركة أسير أعجبني. تم إنشاء المجموعة شروحات للتقنية بواسطة أحمد سمير 6 نقطة إعداد تمت المشاركة مع مجموعة عامة. ألزر تعليق. جاب لي هنا أسير أعجبني. جابني وتعليق. هعمل طبعا تم عجبني اكتب تعليقا زر. وهنا اكتب تعليق. يمكنك تعيين أسلوب التعامل في مجموعتك الجديدة ومواصلة المحادثة. إنشاء منشور زر. طبعا سيبنا دعوة دلوقتي. شروحات للتقنية مجموعة عامة نقطة متوسطة عضو واحد. أدوات المسؤولين. عندنا فوق عودة زر. تجاهل زر. دعوة صورة غلاف عودة زر. تجاهل. متابعة إعداد مجموعتك يمكنك تخصيص مجموعة عودة. بحث في شروحات للتقنية زر. بحث قصدي في شروحات للتقنية. أدوات المسؤولين زر. تعالوا نشوفها. فيسبوك. أدوات المسؤولين. عناصر مطلوب مراجعتها. عناصر مطلوب مراجعتها. زر تم الإبلاغ عنها 0 قصة جديدة اليوم 0. زر المنشورة المعلقة 0 منشور معلق جديد اليوم 0. الأولى. زر تم الإبلاغ عنها 0. تم الإبلاغ عنها. زر المنشورة المعلقة 0. المنشورات المعلقة. زر تنبيهات الإشراف 0 فيسبوك. تنبيهات لا توجد تنبيهات إشراف. يمكنك إعداد تنبيهات كلمة أساسية أو تنبيهات بشأن التفاعل لإرسال إشعارات إليك بشأن المنشورات في مجموعتك. تعديل فيسبوك. أنواع التنبيهات. الكلمات الأساسية يمكنك معرفة قيام الأعضاء باستخدام كلمة أو عبارة محددة في مجموعتك. التفاعل يمكنك معرفة حصول المنشورات في مجموعتك على معدل. فيسبوك. يمكنك معرفة حصول المنشورات أو التعليق. بدء الاستخدام. فيسبوك. اختيار نوع التفاعل. الخطوة 2 اختيار نوع التفاعل. حذف زر غير. اختيار نوع المحتوى. الخطوة 1 اختيار نوع المحتوى زر. اختيار نوع المنشورات. التعليقات زر. المنشورات زر. فيسبوك. الخطوة 1 اختيار نوع الخطوة 2 اختيار نوع التفاعل. اختيار نوع التفاعل. اختيار نوع التفاعل. التعليقات زر. كل التفاعلات زر. تسجيلات الإعجاب زر. التعليقات وكل التفاعلات وتسجيلات الإعجاب. الداعي أحببته زر. الداعمة زر. ها زر. اللي بيضحك. واو زر. أحزنني زر. أحزنني. يغضبني زر. أغضبني أنا. أحزنني. تسجيلات الإعجاب. كل التفاعلات. كل التفاعلات. فيسبوك. ما عدد التفاعلات خلال ساعة واحدة والتي من المفترض تعيين زر. ما عدد التفاعلات خلال ساعة واحدة والتي من المفترض أن يتم عندها تشغيل تنبيه زر. تعيين القيمة. عودة زر. ما عدد التفاعلات خلال ساعة واحدة والتي من المفترض أن القيمة. حذف زر غير تعيين. ما عدد عودة زر. فيسبوك. تعيين القيمة. ادخل القيمة مربع تعديل. لا دي احنا هنسيبها خالص. فيسبوك. الرجوع زر. فيسبوك. لا توجد. فيسبوك. النشاط. زر تنبيهات زر. النشاط. سجل النشاطات. فيسبوك. زر تم الإبلاغ عنها 0 قسم. زر المنشور. زر تنبيهات النشاط. سجل النشاطات. جودة
المجموعة. فيسبوك. المجموعة. جودة المجموعة. تريد أن نساعدك في الحفاظ على أمان مجموعتك. تتيح لك جودة المجموعة معرفة ما إذا كان المحتوى المنشور في مجموعتك ينتهك سياسات فيسبوك والإجراءات التي اتخذناها في هذا الشأن والإجراءات التي يمكنك اتخاذها. لا توجد تحديثات لمجموعتك. الرجوع. فيسبوك. سجل النشاط. جودة المجموعة. العضويات. العضوية. الأعضاء. ده هيجيب لنا كل الأعضاء. قواعد المجموعة. قاعدة المجموعة دي لو عاوزين ننشئ قاعدة فيسبوك. للمجموعة بتاعتنا. إنشاء قواعد لمجموعتك. إنشاء قواعد لمجموعتك. يمكنك كتابة. عدم استخدام خط أبيض. حض على الكراهية. عدم استخدام خط أبيض. فيسبوك. احرص على أن يتمتع الجميع عدم استخدام خط أبيض. حض على الكراهية أو توجيه مضايقة. مربع تعديل. احرص على أن يتمتع الجميع بالأمان حيث لا يسمح بالمضايقة من أي نوع، ولن يتم التهاون مع التعليقات المتدنية بشأن أمور مثل العرق أو الدين أو الثقافة أو التوجه الجنسي أو الجنس أو الهوية. مربع تعديل. التالي زر. فيسبوك. 1. عدم استخدام خط أبيض. إنشاء قاعدة أخرى. فيسبوك. إنشاء قاعدة. عدم استخدام خط أبيض. حض على عدم نشر عمليات ترويج أو محتوى غير مهم أو احتيالي يجب أن يتجاوز عطاء أكل هذه. فيسبوك. التالي زر. فيسبوك. 2. عدم نشر إنشاء فيسبوك. عدم استخدام خط أبيض. عدم نشر عمليات احترام خصوصية الجميع. الثقة المتبادلة. فيسبوك. التالي فيسبوك. احترام. إنشاء التطبيقات. إنشاء فيسبوك. شوف ايه القاعدة التانية. عدم نشر عمليات احترام خصوصية الجميع. الثقة المتبادلة. عدم نشر عمليات ترويج أو محتوى غير مهم أو احتيالي يجب أن يتجاوز عطاء أكل هذه المجموعة مقدار استفادتك منها. يرجى العلم أنه غير مسموح بالترويج للذات والمحتوى غير المهم أو الاحتيالي وروابط غير الملائمة. زر. احترام خصوصية. احنا كده الرجوع. زر. عملنا التقاعد. فيسبوك. 3. احترام. لم يتم إكمال هذه القاعدة. إلغاء. تجاهل. زر. لم يتم. إنشاء. 3. احترام. مراجعة. زر. عودة. تعديل القواعد. عودة. مراجعة. 2. نقل الأسفل. زر. 3. حذف القاعدة. إنشاء قاعدة. عودة. تعديل القواعد. عودة. هل تريد تجاهل التغييرات؟ لم يتم إكمال هذه القاعدة حتى الآن، وفي حالة تجاهل التغييرات التي أجريتها لن يتم حفظها. إلغاء. تجاهل. إلغاء. 3. يمكنك إنشاء مراجعة. فيسبوك. احرص. هل تريد تجاهل؟ فيسبوك. الأعضاء. قواعد المجموعة. المنشورات والتعليقات. المنشورات والتعليقات هنشوفها. مساعد المسؤول. فيسبوك. يمكنك تعيين إجراءات لأداء مساعد المسؤول. كيف تعمل؟ يمكنك إدارة رفض المنشور الوارد في حالة إضافة. زر. لم تتم إضافة أي معايير حتى الآن. لم تتم إضافة أي الرجوع. فيسبوك. مساعد المسؤول. المنشورة المجدولة. فيسبوك. لا توجد منشورات تمت جدولتها. لم تجد ولا أي منشور في هذه المجموعة حتى الآن. فيسبوك. المنشورة تعديل
تنبيهات الإشراف. تعديل فيسبوك. الإشراف. يمكنك إعداد تنبيهات الإشراف لاكتشاف المنشورات والتعليقات التي تحتاج إلى تدخلك بسرعة. أنواع التنبيهات. الكلمات الأساسية يمكنك معرفة. التفاعل يمكن. فيسبوك. طبعا هنسيبها. الإعدادات. تعديل تنبيهات الإشراف. الإعداداتك. الإعدادات الإعدادات فيها إعداداتك. نشوف إعدادات. الأول. فرز التعليقات. تثبيت. زر يتابع. زر المحتوى الخاص بك. زر الإشعارات. فرز التعليقات. زر الإشعارات. فيسبوك. شوف الإشعار. كل المنشورات في أبرز المنشورات منشورة الأصل. كل المنشورات في المجموعة محدد. منشورة الأصدقاء. متوقف حالات الذكر والتحديثات المهمة فقط على إعدادات أو خصوصية المجموعة. أبرز المنشورات محدد. متوقف. ستظل تتلقى إشعارات مباشرة وإشعارات داخل التطبيق. متوقف حالات الذكر والتحديثات متوقف. أبرز المنشورات منشورة الأصدقاء والمنشورة المقترحة. أبرز المنشورات منشورة الأصدقاء والمنشورة المقترحة محدد. أبرز المنشورات. الرجوع. زر. فيسبوك. إعداداتك. المحتوى الخاص. الإشعار. فيسبوك. كل المنشورات في المجموعة محدد. عودة. زر. فيسبوك. عودة. الإعدادات. يتابع. زر. تثبيت. زر. هنسيب دول كده. فيسبوك. الإعدادات. نخش على الإعدادات. فيسبوك. الإعدادات. الاسم والوصف. معلومات المجموعة الأساسية. الاسم والوصف. الاسم والوصف. دي معلومات المجموعة الأساسية. صورة الغلاف. صورة الغلاف. ارتباط المجموعة بلا ارتباط. ارتباط المجموعة. فيسبوك. ارتباط المجموعة يمكنك إضافة ارتباط المجموعة للإشارة إلى أن شخصا أو مؤسسة ما يتمتع بدور مسؤول بالمجموعة. سيظهر اسم المسؤول في الجزء السفلي من صورة غلاف المجموعة. موقوف. فيسبوك. نسيبها. صورة الغلاف. اللون. الموقع. لا يوجد موقع. اللون. White. فيسبوك. الإشارات. الموقع. لا يوجد موقع. الإشارات. الإشارات. فيسبوك. العلامات. اختر علامتين بحد أقصى لمساعدة الأشخاص على استكشاف مجموعتك. يمكن لأي شخص على فيسبوك رؤية هذه العلامات وسيتم إرسال إشعارات إلى الأعضاء في حال تغييرها. أطفال وتربية الأطفال. فيسبوك. الإشارات. الخصوصية عامة. خصوصية المجموعة. إخفاء المجموعة مرئية. المجموعة أيوة مرئية عشان توجد في نوع المجموعة. إخفاء مرئية. يمكن لأي شخص العثور على هذه المجموعة. محدد. مخفية. يمكن للأعضاء فقط العثور على هذه المجموعة. الرجوع. فيسبوك. نوع المجموعة عامة. احنا شفنا طبعا إخفاء المجموعة مرئية. نوع المجموعة عامة. العضوية. إشارات 7 بشارات. إدارة المناقشة. الموافقة على المنشورة غير مشغل. غير مشغل. طبعا هنسيبها غير مشغل الرجوع. عشان تبقى المنشورات اللي يوافق عليها المسؤول. الموافقة على المنشور. الموافقة على التعديلات متوقف. قيد التشغيل. يجب الحصول على موافقة مسؤول أو مشرف على المنشورة التي تم تعديلها. غير محدد.
فيسبوك. الموافق إدارة المناقشة. الموافقة على مش- المنشورات. مشغل No. غير محدد. الموافقة على المنشورة يمكنك تشغيلها. مشغل No. غير محدد. مشغل No. غير مشغل. No. مشغل No. غير مشغل No. غير محدد. الموافقة على المنشورة يمكنك تشغيل هذا الإعداد إذا كنت تريد موافقة المسؤولين والمشرفين على كل منشور. مشغل No. أما محدد. إذا كانت فيسبوك. غير مشغلة فأي عضو هينشر في المجموعة. إدارة المناقشة. الموافقة على المنشورة مشغل. فرز التعليقات الافتراضي المقترح. فرز حسب الأحدث غير كل التعليقات. هنسيبها زي ما هي. فرز التعليق المشاركات. المشاركة. الموافقة على المشاركين غير مشغل. مشغل يجب على الأعضاء والزوار على حد سواء الحصول على موافقة قبل النشر أو التعليق. غير محدد. غير مشغل يمكن لأي شخص على فيسبوك النشر والتعليق. محدد. هنسيبها كده زي ما هي. الموافقة على المشاركين غير مشغل يمكن للصفحات النشر والتعليق. غير مشغل. المجموعات والصفحات المرتبطة. المجموعات الموصى بها لا توجد المجموعات فيسبوك. العناصر الملغى تثبيتها. الرجوع. المجموعات الموصى بها. الصفحات المرتبطة لا توجد صفحات مرتبطة. ده لو أنشأنا صفحة مع المجموعة وعاوزين نربط المجموعة بالصفحة يعني. إشعارات داخل تطبيق كل المنشورات. إشعارات داخل تطبيق كل المنشورات. الإشعارات المباشرة متوقف. أبرز المنشور. الإشعارات المباشرة. أبرز المنشورات متوقف. الرجوع. إشعارات داخل الإشعارات. الميزات. هنشوف الميزات. نشر مجهول الهوية غير مشغل. فيسبوك. تتطلب جميع المنشورات مجهولة الهوية مراجعة بواسطة المسؤولين أو المشرفين قبل أن يتم نشرها في المجموعة. يتم تعطيل بعض خيارات التنسيق للمنشورة مجهولة الهوية لحماية الكاتب من الكشف عن هويته. تظهر المنشورات مجهولة الهوية في المجموعة دون اسم الكاتب وسيظل اسمه مرئيا للمسؤولين والمشرفين والأنظمة. فيسبوك. يتم تعطيل بعض خيارات التنسيق للمنشورة مجهولة الهوية. نشر مجهول الهوية غير مشغل. استضافة جلسة أسئلة وإجابات مشغل. فيسبوك. استضافة جلسة أسئلة وإجابات تمثل جلسة الأسئلة والإجابات نوعا تفاعليا من المنشورات يساعد الأشخاص على مشاركة تجاربهم والإجابة عن الأسئلة التي يطرحها الآخرون في المجموعة. السماح للأشخاص باستضافة جلسة أسئلة وإجابات في مجموعتك. الأشخاص الذين يمكنهم استضافة جلسة أسئلة وإجابات. فيسبوك. الوظائف غير مشغل. مشغل. No. الوظائف غير مشغل. فيسبوك. إعداداتك. الدعم. المركز التعليمي. مشاركة المجموعة. زر. مغادرة المجموعة. زر. ده لو انت عاوز تغادر المجموعة. مشاركة المجموعة. زر. مشاركة على فيسبوك. زر. إرسال رسالة. زر. نسخ الرابط. زر. مشاركة على فيسبوك. نسخ الرابط. مشاركة على نسخ الرابط. إرسال مشاركة على نسخ الرابط. تم نسخ رابط المجموعة. الرجوع. كده نسخنا فيسبوك. المجموعة. شروحات للتقنية. مجموعة عامة نقطة متوسطة عضو واحد. زر. الرجوع.
شو حط لي الصف واتساب للأعمال واتساب شروحات اكتب https://www.facebook مسجل الملاحظات الصوتية http فتح باستخدام فيسبوك Chrome فيسبوك شروحات للتقنية مجموعة عامة نقطة متوسطة عضو واحد زر دعوة أعضاء زر دي دعوة أعضاء. أما إذا كان في أعضاء فهيجيب لك الأعضاء قبل دعوة الأعضاء. الرول وبكده نكون شاشة من Blind application. النهاردة. مسجل أتمنى يكون عجبكم والسلام عليكم. BTN record